كم مفاجأة صدق تسوى. هذا هو هذا شارع طبرسي، خلنا ندليكم على اليمين على المحطة مال القطار، ايش قد سهلة وايش قد السايق يضحك على العالم. هذا هو الشارع مال طبرسي، يعني الفلكة تدخل بيه قبل بنهايته وين تروح؟ وتدخل بهذا الفرع. هذا الشارع نهائيا هذا نفسيته ما شارع طبرسي، هذا تاخذه قبل ايش قد 5 دقائق يحطك بالمحطة. هسه احنا نروح العصير نروح نتمشى بيها، بس انا اتعجب على ابو السيارة من يفرك وياخذك مدري وين ويجي ثاني كلاوات بكلاوات. هذا الشارع هذا ايش قد 5 دقائق من هذا الشارع علما للمحطة. قبل تمشي من هنا قبل هيك، قبل لا تلوف يمنى ولا يسرى، تروح له قبل تدخل على المحطة، بس تعبر الشارعين. هذا تجي من هذا الشارع، هذا شارع طبرسي من الفلكة وتدخل على شارع طبرسي الرئيسي، وتجي هنا، تجي هنا هاي توقف مرات تاخذ لك تاكسي مال المزارات. وهاي انت شو تسوي؟ لا تطلع هاي شوف قبل بهذا الفرع 5 دقائق، الشارع يخبل، تروح تتونس كل جنتك تروح تتونس بيها. ابو كان ما تاكسي وازدحام ويفر بيك مدري وين. هذا الشارع ما يتهيك، شوف هاي راح اخلي لكم علامات هم خاف تدوخون. شارع طبرسي بس الى وين؟ الحسينية الكربلائيه، هو مال الحسينية الكربلائيه، هو هذا الشارع نفسيته تكضه وراح تروح وين؟ تروح قبل، لا تحتاج فلان ولا تاكسي وحاير بيك وياخذك منه ويجيبك منه وحصره. اصلا انا اتونس اروح قبل الموعد بساعة. هاي معلومة ان شاء الله اذا اتمنى تنزلون المقطع تستفادون من عنده، والله يديكم الخير بالقران، حرامات يظل كاظ عليكم وليا وما ادري شنو، خاصة بالاخص العراقي. هاي المحطة مال القطار بانواعها.